قلنا أن الناس في ارتباطهم بالإمام الحسين صلوات الله عليه على أصناف. صنف يرتبط به ارتباطا عاطفيا شعوريا، وهذا الارتباط له فائدة وفيه خطورة. الصنف الثاني يرتبط به ارتباطا فكريا، يتوقف هذا الارتباط على المناطق الباردة من الذهن البشري، يؤمن بالحسين ويعتقد به، ولكن لا يتعامل معه شعوريا وعاطفيا. قلنا أصحاب هذا المنهج لهم 3 مزايا. المزية الأولى أنهم انتقائيون في التعامل مع قضايا الحسين صلوات الله عليه، فيقبلون ما يوافق رأيهم ومزاجهم ويرفضون ما لا يوافق رأيهم ومزاجهم، فيقدمون ويؤخرون في الأمور الدينية الغيبية بسبب اجتهاداتهم وظنونهم. وهذه هفوة علمية وخطيرة ودينية أيضا، تجعلهم من المبتدعين في الحقيقة، يقدمون آراءهم على آراء الدين. المزية الثانية وهي مدار الكلام الآن أن أصحاب هذا المنهج يتبعون نتائج العقول البشرية في الأفكار وفي الثقافات وفي المتبنيات، ما تنتجه الدراسات الجامعية ومعاهد الفكر والثقافة، يجعلونها هي المحور والأساس لما يعتقدون به ويلتزمون به، ويقدمونها على الحقائق الدينية. هذه القضية ربما يبتلى بها بعض الأكاديميين من حملة الشهادات وأصحاب التخصصات العلمية، يتعاملون مع الحقائق الدينية من الجهة الدانية، من النظرة الدانية، يقدمون عليها كل ما ينتجه البشر من أفكار ومن ثقافات. فإذا الدين قال شيئا والدراسات العلمية عندهم تقول شيئا آخر يخالف رأي الدين، يأخذون بما تقوله الدراسة الأكاديمية ويعرضون عما يقوله الدين. هذا في عموم شؤون الدين، وكذلك في القضايا المرتبطة بسيد الشهداء صلوات الله عليه. في بعض الأحيان نواجه بعض حملة الشهادات، بعض الأكاديميين الذين لم يتمتعوا بثقافة دينية كافية، يناقشون في قضايا الدين عن عدم معرفة، عن عدم إحاطة، وهذا هو في نفسه خروج عن النهج الأكاديمي، لأن النهج الأكاديمي يقتضي الإحاطة بالشيء ثم مناقشته، وهم لم يدرسوا الدين أو درسوا الدين دراسة ناقصة ويناقشون في قضايا الدين، ومنها ما يرتبط بسيد الشهداء. ألفتني بعض الأساتذة في حوار جرى بينه وبين بعض الأكاديميين من كبار حملة الشهادة في الاقتصاد في باب معالجة أزمة السكن والفقر، الفقر والسكن والعمل. وقع حوار بينهما وكلاهما أكاديمي ومن حملة الشهادات العليا، ولكن أحدهما يتمتع بثقافة دينية والآخر فارغ منها. هذا الذي يحمل الثقافة الدينية قال له بأن القانون الوضعي والدراسات العلمانية عندكم فشلت في معالجة أزمة السكن والفقر والعمل، خصوصا في بلادنا، وما أكثر الأطروحات والخطط التي تطرحها الدول والحكومات والوزارات
ولكن لا زالت البلاد تعاني من الفقر الشديد، والشباب بلا مأوى وبلا عمل، يتخرجون من الجامعات ولا عمل لهم ولا سكن لهم، حتى يضطر البعض يروح في مناطق بعيدة يجعل له من التنك أو من الخشب العادي يصنع له شيء يستره ويستر أهله. إذن هذه الدراسات الأكاديمية الاقتصادية وهذه الجامعات التي تقوم على دراسة هذه الأمور ما تمكنت من معالجة هذه الأزمة. طيب، فقال له: صحيح ما تقول، ما هو الحل؟ قال: الحل في القرآن والسنة. قال له: لا تقول قال الله وقال رسول الله، قل لي ماذا أنتجت الجامعات العالمية من أفكار، ما أنتجته المعاهد العلمية ومراكز الدراسات حتى نقبل منك. أما أن تقول الحل موجود في القرآن وموجود في السنة فهذا أمر بعيد. هذه ثقافة عند الكثير من الذين يحملون الشهادات العليا بهذا اللون من التفكير يفكرون، يقدمون نتائج الأفكار البشرية على حقائق القرآن والسنة، مع أن التجارب الخارجية الواقعية شاهدة على أن الدراسات والقوانين العلمانية ما تمكنت أن تعالج مشاكل البشر. وهذا اليوم العلم كل ما يتطور مشاكل الناس تزداد، كل ما يرتقي البشر علميا والدراسات تتطور والاكتشافات تكثر والصناعات والتقنيات، مشاكل البشر من جهة أخرى أم زائدة. إذن ما تمكنت لا العلمانية في فلسفتها وفي علومها ما تمكنت أن تعالج مشاكل الناس، ولا في سياساتها وقوانينها تمكنت أن تعالج مشاكل الناس. مع أن القرآن الكريم والسنة يعالجان أزمة السكن والفقر والعمل بثلاثة قوانين واضحة جلية، لو أخذ بها المسلمون أنقذوا بلادهم وحرروها من الفقر وصيروها إلى جنة من النعيم في العطاء وفي الخير وفي البركة. القانون الأول: الأرض لله ولمن عمرها. القانون الثاني: الناس مسلطون على أموالهم وأنفسهم. القانون الثالث: أن الدولة مجرد أمينة على مصالح الناس وليست بمالكة. الله عز وجل جعل الإنسان هو محور الحياة، الإنسان هو خليفة الله في الأرض، وإليه جعل خيرات الأرض وما فيها، ما في البحر، ما في الأرض، ما في الجو، كل ما الله عز وجل جعل من نعم في هذا العالم للإنسان جعل. الإنسان هو المحور وليست الدولة أو السلطة. الدولة أو السلطة مجرد أمينة مشرفة منظمة لا تملك الأشياء. فإذا أخذ المسلمون بهذه القوانين الثلاثة: الأرض لله ولمن عمرها، كل من ليس له عمل يقتطع أرضا ليست مملوكة لأحد لمالك شخصي، هذه صحارى بلاد المسلمين جد واسعة، يقتطع أرضا يزرعها أو يحولها إلى دار سكن أو يحولها إلى معمل للإنتاج، ما يبقى بعد واحد ما عنده سكن ولا ما عنده بيت ولا ما عنده عمل ولا يكون فقيرا. والناس هم مسلطون على أموالهم وعلى أنفسهم. نعم، الدولة تشرف حتى لا يقع ظلم من أحد على أحد، حتى يكون العدالة هي الحاكمة، الأمان هو الحاكم. أما أن تكون الدولة مالكة كما تقول الأنظمة العلمانية، الدولة مالكة معناتها أن المواطن ليس له شيء، حتى إذا مات ويراد دفنه في قبر لازم يدفع فلوس على قبره. حتى إذا مات يريد يعمل، الناس ليسوا مسلطين على أموالهم وأنفسهم، لازم يأخذ ترخيص من الحكومة. الحكومة لازم تعطي موافقة عمل، إذا لا تعطيه موافقة عمل لا يحق له العمل. إذا يريد أن يبني دارا لازم الحكومة تعطي رضا وموافقة على بناء الدار وتأخذ منه ضريبة على هذا المعنى.
إذن بهذه الأفكار التي جاءت بها القوانين العلمانية للبشر أن الدولة مالكة والناس ليسوا مسلطين على أموالهم وأنفسهم إلا بمقدار ما تسمح به الدولة والحكومة الحاكمة، والأرض للدولة وللحكومة. طبيعي ظلت بلاد المسلمين صحاري، والناس تبحث عن منزل ليس لها منزل، والشباب يبحث عن عمل ليس له عمل، يعني قيدوا الناس وغللوهم. إذن نلاحظ بأن هذا الأكاديمي الكبير الذي يؤمن بنتائج العقول البشرية يذعن من جهة بأن الأنظمة العلمانية والتعاليم العلمانية في الاقتصاد فشلت عن معالجة هذه الأزمة، ولكنه من جهة أخرى لا يقبل أن يأخذ الحل من القرآن ومن السنة. دينه إسلام، يقرأ من القرآن، يعتقد برسول الله صلى الله عليه وآله، عند ارتباط بدينه وبرسوله، ولكن في حدود الفكر، فقط ارتباط انتمائي خالي من المشاعر ومن العواطف ومن الاندماج. إذا حلت عليه المناسبات الدينية نفس القضية، يقول بعضهم يقولها، مو كلهم، بعضهم يقول أنا أكاديمي، أنا أقبل من الإسلام فقط القضايا الاعتقادية الفكرية، أما الجوانب الشعورية فلا علاقة لي بها. وحينما يحل عاشوراء بنفس الطريقة وبنفس الأسلوب يتعامل معها مع عاشوراء. وهؤلاء في الحقيقة يحرمون أنفسهم من الفضل الكبير.